غنضربها بشي نعسه. كنسل الشغل شطة بالدي اصلي على القمة اشغالي كتير جاي وبيك. عرفت شنو في راسكم. كنسل الشغل شطة بالدي اصلي على القمة اشغالي كتير جاي وبيك. اللي بغى يكون بحالكم ما كنسل قداش. الشغل واللي شطة بغى يحيد بالدي كرزقكم اصلي ما على عرفش. القمة اشغالي كتير واحد جاي البنت وبيك. سولات بها قالت له الا تزوجت كنسل شنو غادي ديروا الشغل في الغربية؟ شطة قال لها غادي بالدي نبيعوا اصلي على الدار ونحلوا باش القمة يلا اشغالي كتير جاي وبيك. قال لك هذا واحد السكران صام 33 يوم، سقساوه قالوا له علاش زادتي 3 ايام؟ قال لهم شاطت لي الحريره. علاش المراة المغربية كتبغي ولدها يتحكم في مراته وبنتها تتحكم في راجلها وولدها يسكن معاها وبنتها تسكن بوحديتها؟ مشكلة في هذا المغرب، تزوجتي ضربك ال train، ما تزوجتيش فاتك ال train. انا غادي نبقى غير في المحطه. ما يبقاش فيك الحال الا تبدلوا عليك شي وحدين، راه المسكه كتكون في الاول حلوه، من بعد كتبسال وكنرميوها وكتبدا تلصق في ليكان.